عندما تتحول ملاك الرحمة إلى مجرمة خبيثة وماكرة. اللي في الصورة دي ما اكتفتش إنها سرقت فلوس السيدة المسنة، لا، دي كمان هشمت راسها وبتسرق دهبها وهي في وسط بركة من الدماء وبتهرب، وبعدها بترجع بكل مكر وخداع وبتمثل إنها مصدومة ومنهارة، وبتواسي ولاد السيدة المسنة وبتقول لهم هو ازاي في حد ما عندوش رحمة ولا إنسانية بالمنظر البشع ده. الحاجة هانم كانت أم للجميع وبتمشي في جنازتها وهي اللي أنهت حياتها، ممرضة بورسعيد والسيدة المسنة. الحكاية بتبدأ سنة 2021 في منطقة بور فؤاد بمحافظة بورسعيد. الحاجة هانم أحمد محمود ست عمرها 75 سنة ومقيمة في أحد العماير في منطقة بور فؤاد، وكانت يعتبر من أقدم الناس في العمارة اللي قاعدة فيها. الحاجة هانم من وقت ما توفى زوجها وهي بتقدم الرعاية الكاملة لأولادها، وكانت قايمة بدور الأب والأم في نفس الوقت لحد ما كل عيل من عيالها بيتجوز وبيتنقل على عش الزوجية هو وشريك حياته. وبالنسبة للحاجة هانم فهي فضلت إنها تعيش لوحدها في شقتها اللي كان كل جزء فيها بيفكرها بذكرياتها، فما كانش من ولادها غير تلبية رغباتها، وكان ولادها بيترددوا عليها وبيتصلوا بيها بشكل يومي ومستمر. لكن ست في السن ده اللي ممكن يكون بينها وبين حد علشان تكون نهايتها بالبشاعة والقسوة دي. وهنا هتكلم عن جارتها الممرضة اسمها دينا، عمرها 28 سنة وبتشتغل ممرضة في أحد المستشفيات في منطقة بور فؤاد ومحافظة بورسعيد. علاقة الحاجة هانم بدينا كانت علاقة أم ببنتها، لأنها هي اللي مربياها وكانت أقرب حد منها، وكانت بتعاملها كأنها واحدة من دمها، وكانت الوحيدة اللي مسموح لها إنها تتردد على شقتها في أي وقت، لأن الحاجة هانم كانت ست مريضة ومحتاجة للرعاية، وجارتها دينا كانت ممرضة، فقالت إن دينا أولى من الغريب بحكم إنها زي بنتها، بتخليها تبقى الممرضة الخاصة بيها، وكانت بتروح لها بشكل يومي ومستمر علشان تديها العلاج وحقنة الأنسولين. وكانت الحاجة هانم كل ما دينا تروح لها زيارة في شقتها كانت بتديها تمن العلاج وزيادة 200 جنيه كمساعدة منها، وبتأكد عليها إنها لو محتاجة فلوس أو أي حاجة تقول لها وما تتكسفش، وإنها زي والدتها. لكن دينا كانت دايما بترفض تطلب المساعدة من الحاجة هانم، وكانت بتتظاهر بإنها عندها عزة نفس، لكن دينا في الأساس ما كانتش عاوزة تاخد مساعدة. دينا كانت عاوزة تاخد كل حاجة، الفلوس والذهب وحتى روح السيدة المسنة. ولأن دينا كانت بتتردد على شقة الحاجة هانم باستمرار فكانت عارفة كل خصوصياتها، بتقبض معاش كام وبتشيل الفلوس فين ولابسة دهب قد ايه وكل حاجة عنها. وفي يوم دينا كانت قاعدة عند الحاجة هانم في زيارة علشان تديها العلاج والحقنة كالعادة. وقتها دينا فضلت تتكلم مع الحاجة هانم وبتحكي لها عن الخلافات اللي بينها وبين جوزها اللي بدأت من أول يوم جواز، وإنها سابت بيتها وغضبت عند أهلها لأن جوزها كان بيتنمر عليها وبيعايرها بزيادة وزنها، وكان دايما بيوصفها بالعجلة التخينة. وساعتها كان كل تفكير دينا تبقى خفيفة زي الغزالة الحزينة، وكانت عاوزة تعمل عملية تكميم للمعدة لكنها معهاش تمن العملية. وقتها ساعدتها الحاجة هانم على قد مقدرتها، ولأن دينا كانت شخصية مستغلة جدا فكرت في فكرة شيطانية. دينا فكرت إنها تسرق الحاجة هانم، وكانت فاكرة إنها لا يمكن تكشفها أو تشك فيها لأنها كانت بتعتبرها زي بنتها، وبتستغل دينا إنها ست كبيرة وعايشة لوحدها، وبتقول لنفسها إنها مفيش أي قلق منها وإنها هتسرقها من غير ما تحس وتعمل عملية التكميم وتخس وترجع لجوزها. وكانت رسمة أحلامها بالشكل ده، لكن أحلامها كلها بتتحول لكابوس مفجع للجميع. بدأت دينا في رسم خطتها الشيطانية، وبتستغل إنها الوحيدة اللي بتقدر تدخل وتخرج من بيت الست المسنة من غير ما حد يشك فيها، وساعتها
بتحدد دينا نفسها يوم علشان تنفذ خطتها الشيطانية، بس بشرط يبقى اليوم ده في أول الشهر، علشان تبقى الحاجة هانم قبضت معاشها من زوجها المتوفي، اللي هو يبقى مبلغ 1350 جنيه. وهنا هنروح مع بعض اليوم الجريمة. الحاجة هانم بتصحى من نومها وبتنزل تقبض معاشها، وبتطلع على شقتها، وكالعادة بتقف تسلم وتتكلم مع جيرانها لحد ما بيجي ميعاد حقنة الأنسولين. وقتها الحاجة هانم بتتصل بدينا تشوفها ما جاتش ليه لحد دلوقتي، علشان تتفاجئ ان دينا بتقول لها انها احتمال تتأخر في المستشفى، وبتوعدها انها هتخلص شغلها وهتعدي عليها، وبتقفل معاها المكالمة على كده. لكن بعد مرور نص ساعة من المكالمة، الحاجة هانم بتلاقي باب شقتها بيخبط. بتشوف مين اللي بره، بتتفاجئ بدينا اللي قدامها وبتقول لها إنها استأذنت من شغلها مخصوص علشان تيجي تديها الحقنة، وإنها هتخلص معاها وهترجع علشان تكمل شغلها في المستشفى من تاني. الحاجة هانم استغربت، لأن دينا كانت قالت لها إنها هتخلص شغلها وهتعدي عليها، فإيه اللي حصل فجأة؟ وده كان جزء من خطة دينا، علشان الحاجة هانم لو اتكلمت مع حد في التليفون ما تقولوش إنها جاية تديها الحقنة، فبتبعد الشبهات عنها. دينا كانت راسمة خطتها وعارفة هي بتعمل إيه كويس قوي، علشان تبعد أي شك أو شبهة عنها. دينا بتعمل كالآتي: دينا بتاخد إذن من المستشفى وبتروح زيارة للحاجة هانم علشان تسرقها، وبعدها ترجع تاني لشغلها علشان تثبت إنها كانت في المستشفى وقتها. ساعتها أول ما الحاجة هانم شافتها ابتسمت لها ودخلتها شقتها، وساعتها دينا بتديها علاجها وحقنتها، وبعدها راحت غفلتها. لكن ساعتها الحاجة هانم بتلمحها وإيديها في شنطتها اللي كانت على الكنبة في صالة بيتها. الحاجة هانم لما شافت دينا وهي حاطة إيديها في شنطتها عملت اعتبار لأهلها وعيلتها، وما رضيتش تفضحها في ليلتها، لأن دينا كانت عينها كلها قسوة وشر في ساعتها. الحاجة هانم بتقول لدينا بكل هدوء: خدت الفلوس من الشنطة، اخرجي من بيتي ومش عاوزة أشوف وشك هنا تاني. لكن دينا ساعتها بكل قوتها لفت وزقتها زقة من قوتها، اتخبطت راسها في أرضية بيتها. لكن مش الوقعة دي اللي أنهت حياتها. دينا من قسوتها وعدم رحمتها وإنسانيتها لما بتلاقي الحاجة هانم لسه عايشة وفيها الروح، بكل وحشية وعدوانية بتمسكها من رقبتها وبتضرب راسها في الأرضية عدة مرات، لحد ما السيدة المسنة أصبحت جثة هامدة في وسط بركة من الدماء. ساعتها دينا من جبروتها، ولأن فلوس المعاش اللي سرقتها ما كانتش كفاية بالنسبة لها علشان تعمل عملية التكميم، بتقلع السيدة المسنة دهبها اللي لابساه بكل عنف وعدوانية. بقت بتشد الغوايش من ايد الضحية بكل قسوة وغشومية، وبتقطع ودنها وهي بتشد الحلق منها. وبتفتش دينا شقة الحاجة هانم المسكينة، وبتدور على أي حاجة تقدر تبيعها وتجيب منها فلوس. خلصت دينا وبترجع تاني على المستشفى، بتكمل يومها بشكل طبيعي ولا كأن في حاجة حصلت. جريمة متكاملة الأركان مليانة بالمكر والخداع. دينا كانت فاكرة إنها كده بقت بعيدة عن الشبهات، بس في حاجة بتعملها دينا بتوقعها في شر أعمالها وبتكشف جريمتها. الحاجة دي هوضحها لكم بس بعد شوية. المهم، الحاجة هانم جثة هامدة في شقتها، لكن بيوصلها ساعتها اتصالات كتير من بنتها على تليفونها. ولما بنتها بتلاقي ان مفيش اي استجابة من والدتها بتقلق عليها، وبسرعة بتكلم جوزها يعدي عليها في شقتها علشان يطمنها عليها. اول ما بيوصل جوز بنتها شقتها بيكتشف انها مقتولة في صالة بيتها. من الصدمة بيزعق جوز بنتها، والجيران اتلمت وقتها بيبلغوا الجهات المختصة باللي حصل وقتها. وخلال دقايق بيوصل فريق من المباحث بصحبة فريق من البحث الجنائي لشقة الحاجة هانم، وبيتم معاينة مسرح الجريمة ورفع البصمات وإرسال جثمان الحاجة هانم على المشرحة لبيان سبب الوفاة. وبيتجمعوا ولاد الحاجة هانم قدام شقتها، وكانوا بيصرخوا وبيعيطوا ساعتها، لحد ما بتيجي دينا علشان تكمل باقي خطتها.
دينا بتمثل على ولاد الحاج هانم الضحية المسكينة إنها مصدومة وحزينة، بتقول لهم إنها مش مصدقة إن الحاج هانم الست الطيبة الكريمة إنها اتقتلت، دي كانت أمنا كلنا، وبتواسيهم وهي اللي كانت مدبرة المكيدة للحاج هانم. وفي الجانب التاني كان في فريق من المباحث بدأ رحلة البحث عن القاتل. كان بالنسبة لرجال الشرطة الجميع كان في دايرة الاشتباه بما فيهم دينا، لكن التحريات أثبتت إنها كانت في المستشفى وقت وقوع الجريمة. وأثناء تحقيق رجال المباحث مع دينا بطريقة غير مباشرة بتوجه أصابع الاتهام على بنت الحاج هانم وجوزها، وساعتها الشرطة بتحجزهم للتحقيق معاهم لمدة 48 ساعة، وبيتم التحقيق مع جارة الحاج هانم العراقية، واللي بيتأكد رجال الشرطة إنها ملهاش أي علاقة بالجريمة. لغز الجريمة دي سبب حيرة كبيرة لرجال الشرطة، لأن الحاجة هانم كانت ست محبوبة جدا من الجميع، فالطبيعي إنها ملهاش أعداء علشان تبقى نهايتها بالشكل البشع ده. وساعتها ما كانش قدام رجال الشرطة غير حل واحد، وهو مراقبة تليفونات الجميع، جيران الحاجة هانم وأولادها، وأي شخص رجال الشرطة تبقى شاكة إن ليه علاقة بالجريمة ساعتها كان تليفونه بيتراقب، لحد ما بتوصل لرجال الشرطة لمكالمة مريبة كانت من تليفون دينا. دينا كانت بتتكلم مع واحد من أصحاب محلات المجوهرات بالقاهرة، بتقوله إنها عندها غوايش وحلق عاوزة تبيعهم. من هنا بيتم مراقبة دينا بشكل مكثف ومستمر لحد ما رجال الشرطة بيكتشفوا حاجة هي اللي بتقفل ملف القضية دي. الحاجة دي هي البصمات. تقرير المعمل الجنائي أثبت إن البصمات اللي على باب الشقة والبصمات اللي على معصم الحاج هانم مطابقين، وساعتها رجال الشرطة بيطبقوا البصمات دي مع بصمات دينا، وبيكتشفوا إنها هي اللي قتلت الحاجة هانم، وبيتم القبض على الممرضة دينا، وبيستمر التحقيق معاها لساعات طويلة. بتقول دينا لرجال الشرطة إن كان هدفها من البداية من الجريمة دي هو إنها تسرق مبلغ 1350 جنيه، ولما لقت الحاجة هانم كشفتها خافت إنها تفضحها أو تبلغ عنها فقتلتها. وبيتحرك رجال الشرطة بصحبة دينا لمكان الحادثة علشان تمثيل الجريمة، وبتنزل دينا آخر جلساتها جلسة النطق بالحكم، وبتحاول دينا إنها تستعطف هيئة المحكمة. دينا بتقول إن الدافع الأساسي للجريمة البشعة دي هي السخرية والتنمر. دينا كانت بتتعرض للسخرية والتنمر من أقرب الناس ليها وهو جوزها، لأن كان جسمها مليان. الموضوع ده اللي خلاها مستعدة إنها تعمل أي حاجة، المهم إنها تجمع تمن عملية التكميم علشان تعملها وتخس. ولأن أهل دينا كانوا ناس بسيطة وعلى قد حالهم ما كانش معاهم مبلغ عملية التكميم، لأن دينا والدتها ست كفيفة ووالدها سايب البيت ومختفي من فترة كبيرة. لكن كل الكلام اللي قالته دينا ده ما بيشفعش لدينا قدام هيئة المحكمة، وبيتحكم عليها بالمؤبد. تفتكروا دينا ضحية للتنمر ولا جاني؟ استنى أعرف رأيكم في التعليقات. ما تنسوش تستنوا الحلقة الجاية، وأشوفكم على خير.